سفح جبل قنديل تغفو قرية صغيرة أهملتها الأطالس وتجاهلتها كتب الجغرافيا، لكنها دخلت التاريخ وخطت اسمها في ذاكرة الزمن بأحرف مصبغة بالدم. لا تستثنوا أحدا، هذا هو شعار مقاتلي الاتحاد الوطني الذي ترجموه بعبارة أكثر إثارة تقول: إني أعرج وأعمى ولا أستثني أحدا. مثل ما أكدت أكثر من مرة، ما كانت المعركة متكافئة، استمرت المعركة فعليا يعني، لأن هي تعتمد يعني اكو المقرات المتقدمة اللي هي أمام الواجهة، هذه انسحبت آخر شيء. أنا واحد من الناس اللي انسحبت آخر هذا، أعتقد هذا كان يوم الثالث أو الرابع، يعني استمرت حدود 3 ليالي و4 أيام. يلا قدرنا ننسحب، يعني آخر مجموعة تنسحب من المقر من بشتاشان. هم ب 28 نيسان 83 هاجموا قوات البارثي والشيوعي والحزب الاشتراكي، هاجموا القوات التابعة للاتحاد الوطني في قاطع أربيل، احتلوا مقرهم، لاحقوهم. بعد 3 أيام قوات الاتحاد بقيادة نوشيروان هاجموا بشتاشان وانتقموا وثأروا لهزيمة باليسان اللي قبل 3 أيام كانت، وحطموا مقرات الحزب الشيوعي وحسك في بشتاشان، وقتلوا عدد من الشيوعيين بضمنهم أسرى. أسرى من بين صفوف الأنصار وقعوا بأيدي قوات الاتحاد الوطني، ومن بينهم أسيرات. صحيح تماما، وهي الواقعة المأساوية حصلت على ايد قطعان الاتحاد الوطني وفرقه الخاصة، مجموعات الخاصة، وقد وجههم بذلك مقدما وقال لهم يجب أن تكون أيديكم نظيفة، وما بينا حيل هاي الجرجرة والثقل، قتلوهم وتخلصوا منهم في المكان. وقد جرت إعدامات غير مبررة وسريعة، وحتى بعض الرفاق تفاجأوا أو وقعوا في الكمين، وكان خلص القتال، يعني مو استسلموا ولكن خلص القتال وجرى إعدامهم لاحقا. خاصة كان بعض الرفاق ما يعرفون أنه المواقع سقطت ودخلها الاتحاد الوطني، ومثل شهيد البطل الغالي أبو سحر وشهيد البطل الغالي حج حامد وصلوا للمكتب العسكري، عبالهم الرفاق هناك وخدعوهم، وعندما وقعوا في الكمين جرت تصفيتهم. الرفيقات فريشتة وفيروز وأم ليزان مع طفلتيها الرضيعتين وقعن في الأسر. الأحزاب الأخرى تكبدوا خسائر كبيرة، لكن الجهاز الإعلامي للحزب الشيوعي كان أقوى من الآخرين، ولذلك عملوا ضجة كبيرة في العالم وضخموا من المسألة.
عميدة عذب حالوب المعروفة باسم أحلام، فاستشهدت على أيدي آسريها، حيث قطعوا إصبعها وانتزعوا خاتمها لاعتقادهم أنها مسؤولة عن إحدى المدافع بعيدة المدى. وكان بقرار مسبق جرى تنفيذه بطريقة بشعة وواسعة وغير ضرورية، وحتى بعض الرفاق والأصدقاء جرى إنقاذهم بالصدفة من قبل ناس أما يعرفونهم ولهم صلات عشائرية أو عائلية، أو رفضوا تنفيذ قرارات الإعدام العشوائية خارج المعركة، وبعض الأسر بساعات وبأيام، ولم يشكلوا أي خطر على الطرف الآخر، لأنه جرى أسرهم وتحييدهم وانتهائهم عسكريا. ولكن كان قرار انتقامي، قرار فاشي، يعبر تعبير دقيق عن أخلاق بعض العناصر القيادية في الاتحاد الوطني. أوامر صدرت من قيادة الاتحاد الوطني بتصفية الأسرى، هذه القضية من الأشياء الصعب، لأن هذه حتى ممكن ما تكون موثقة، ممكن تكون أوامر شفهية، يعني واحد ما يقدر يتحكم بها أو يفهمها أو يعرفها. يعني بنفس الوقت هناك كانت احتمالات أخرى، أنه حسب ما نعرف أنه درجة الانضباط داخل بشمركة الاتحاد الوطني لكردستان عملية محدودة، يعني مو ذاك حتى واحد ما يقدر يجزم أو يقرر أنه هم مثلا تصرفوا أو بناء على نوع من الضبط، بناء على نوع من القرارات المركزية يعني، وإنما ممكن يكونوا اجتهادات. ولكن بشكل عام أكيد أنه القيادة بالنهاية هي المسؤولة عن كل تصرفات مقاتلينها، بغض النظر إن كان هذا منهم اجتهاد أو كان عندهم تجاوز إلى آخره. ولكن تمت تصفية أسرى، وتمت تصفية أسرى عرب على أساس عرقي، على أساس الهوية، ولم يكن هناك سبب في بشتاشان يستدعي هذه المجزرة. التبريرات سطحية وتافهة. قاتل الأنصار الشيوعيون محتمين بالجيوب الصخرية، لكنهم لم يتمكنوا أن يصمدوا حتى النهاية بوجه قوة تفوقهم عدة وعددا. كنا خائفين حقيقة الأمر. صحيح يعني نحمل مشروع ثوري، مشروع وطني ديمقراطي لإسقاط النظام الدكتاتوري الفاشي، ولكن لم كنا نتصور أن قوات الاتحاد الوطني تغزونا بوحشية بهذه الأعداد، وعلى مقرات المكتب السياسي والمكتب العسكري، وعلى العوائل والأنصار والأطفال في تلك المقرات. استمر القتال، صمدنا حقيقة الأمر، صمدنا نحن 6 رفاق أو 6 أنصار، قد يكون لا أتذكر